عطيه مش ناسي حاجه يا راجل. زي ايه يا حبيبتي؟ فكر شويه. الله، انا مش بوزتك ولا البوزه ما عجبكيش؟ ما عجبكيش نعيد اي حاجه منك بتبقى حلو، بس فكر. الله، فكريني يا وليه ان كنت ناسي حاجه. اوليا دي يا اخويا، شايفني واقفه لك لابسه لك عبايه سودا ولا واقفه لك في طابور العيش؟ وهي اللي واقفه في طابور العيش مش بني ادم برضه، بس انت بقى احلى من 30 واحده من اللي بيقفوا قدام طابور العيش. بتبقى واحد تاني وانت مش واخد الحبايه يا عطيه، هو ده اللي انت ناسيه. لا انا مش ناسيه، انا نفسي ابطل. انا ساعديني يا حبيبتي. هو انت مش قلت لي ان ما فيهوش ادمان ولا حاجه؟ يا خراب، ده ابو الادمان يا اخويا. يعني هيجي اوحش من الحشيش ولا الافين اللي الناس عماله تشربه؟ بتنسيني ان انا متجوزه واحد قد ابويا وانت واخد. اخ، دخلت في السلك الشائك. خلاص يا ستي هناخده، هات الشريط كله وانا بلبعهولك. خد يا حبيبي، مفيش منه للنسواني عطيه. بو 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 بو. ده انت بقى عايزه تقومي حرب اهليه ليليه.